السلام عليكم ورحمة الله. إذا غادي نديرو التصحيح ديال هذا الامتحان، هذا امتحان ديال الترموديناميك. إذا التمرين الأول 6 النقاط. قال لي هنا دوك ما عرفتش واش كيبان لكم الامتحان مزيان. دونك نورمالمون هنا الصورة ما تتبانش مزيان، غادي نحاول نكبرها شوية ونحاولو هنا نجاوبو بالزربة، ما غاديش نعطيو التفسير وداكشي، المهم غير الأفكار ودوك الأمور. إذا التمرين الأول كيقول لي la théorie cinétique d'un gaz parfait monoatomique permet d'aboutir aux relations PV égale à 1 sur 3, N fois M fois V étoile au carré, et U égale à 1 sur 2 fois N fois M fois V étoile au carré اللي كتساوي 3 على 2 N RT. ديجا درنا هادشي هذا في الدرس الأول. N le nombre d'atomes du gaz أولا N كبيرة، N صغيرة le nombre des moles, petit m la masse atomique, V la vitesse efficace et R la constante des gaz parfaits. السؤال الأول كيقول لي retrouver à partir de ces relations l'équation d'état d'un gaz parfait. سهلة بزاف، كيبان لي هنا ال NRT وكيبان لي ال PV. إذا شنو غندير؟ غنحاول نبين أن PV تساوي NRT. إذا لدينا PV تساوي، قالوا لي هما كتساوي 1 على 3. أنا متيهمنيش هاد ال N وهاد M وهاد الشي هذا وهاد V إطوال، متيهمنوش القيم ديالهم. دونك غادي حنا ديجا قلنا شنو هاد V إطوال لا فيتيس كوادراتيك وهاد الأمور، ولكن دابا ما عطيني كلشي، يعني ما غاديش نحتاج داكشي اصلا. بي في كتساوي هاد القيمه هادي، ومن جهه اخرى عطاوني بلي او كتساوي اللي هي لينيرجي انترن كتساوي 1 sur 2 فوا ان فوا ام فوا في ايطوال او كاري، وعطاوني القيمه ديالها اللي هي مره اخرى 3 sur 2 فوا ان فوا ار فوا تي. اذا اشنو غادي ندير في نظرك؟ غادي هنايا غادي نشوف هاد القيمه ديال بي في ونحاول نعوض نبين هاد القيمه ديال او نفس الطريقه. لاحظ معايا طريقة سهلة. بي في كتساوي دونك 1 على 3 هاد ان فوا ام فوا في اطوال لو تو كاري. إلا خرجت من هنا اش غتعطيني؟ اولا من هنا عطيني 2 فوا 2 او، وهاد او باش نعوضها هي 2 على 3 في 3 على 2 ان ار تي. اذا هاد 3 على 3 غتمشي مع 2 على 2 وغتبقى ليا في الاخر بي في كتساوي ان ار تي اللي هي ليكواسيون ديتا دي غاز بارفي. وكنكون جاوبت على السؤال رقم 1. ندوزو للسؤال رقم 2. كيقول لي هنا exprimer U en fonction de P et V et en déduire la différentielle du en fonction de P ou V. دونك ولا يعني اللي بغاو لا ديفيرونسيال بدلالة P و V. إذا exprimer U en fonction de P et V. إذا سهلة بزاف، كنعرفو أنه لدينا U تساوي 3 على 2 NRT، ومن جهة أخرى ان ار تي كتساوي بي في. إذا غتساوي 3 على 2 بي في. هذه هي القيمة ديال U. بغينا لا ديفيرونسيال بشكل عادي، عندي فونكسيون جوج دالتين بي و في، بغيت لا ديفيرونسيال ديالها شنو غادي ندير؟ المهم نكتبو بعدا التعبير ديال لا ديفيرونسيال. دي يو شنو غتساوي كديفيرونسيال؟ غتساوي بعدا نعمل بواحد 3 على 2، أولا نكتبها بشكل عادي بعدا دي رون U سور دي رون بي فوا دي بي plus d rond U sur d rond V fois dV. هذا هو التعبير اللي كنعرفو. دونك بصفة عامة هذا يساوي، خاصني نشتق هاد 3 على 2 بي في بدلالة بي. 3 على 2 بي في بدلالة بي اشنو هي؟ بكل بساطة نعتبر بي هو المجهول، تبقى لي 3 على 2 في. إذا 3 على 2 في دي بي زائد الاشتقاق ديال يو بالنسبة لي في هو 3 على 2 بي فوا دي في. دونك هادي هي لا ديفيرونسيال دو يو يساوي، غادي نعمل بواحد 3 على 2 برا، اشنو غادي يبقى ليا؟ غتبقى ليا في فوا دي بي زائد بي فوا دي في. وكنكون يعني بينت التعبير ديال لا ديفيرونسيال بدلالة بي و في بطبيعة الحال. صافي مزيان. السؤال الموالي قال لي sachant que du égale à delta q plus delta w avec delta q égale à cv dt plus p fois dv كتساوي من جهه اخرى سي بي دي تي موان في فوا دي بي. مونطري كو هادو خصك تكون عارفهم، يعني سواء عطاوهم لك هنا ولا ما عطاوهمش لك، هادو خصك تكون عارفهم من الاول. هما دابا كيعاونك هاد الامور هادو كيعطيهم لك، يعني درناهم حنا في الدرس، وانا من الافضل يعني تكون فاهم الدرس مزيان باش الا غفلك بحال هاد الامور هادو اللي كيكونوا في الدرس تعرف كيفاش تجاوب عليهم. مونطري كو سي في ايكال 3 على 2 ان ار اي سي بي كتساوي 5 على 2 ان ار. حتى هادو ديجا بيناهم، لكن دابا هما بغاو بطريقه اخرى اي اون ديدوير لا ريلاسيون دو ماير. دونك نفس الحاجه، نفس الطرق اللي استعملناهم في الدرس. دونك المعطيات نعاود نكتبهم هنا اللي ما كيبانوش لكم ولا شي حاجه. دي يو تساوي دلتا كيو
بلس دلتا دبليو. هادي راه يعني البروميير برينسيپ. دلتا كيو تساوي سي في دي تي زائد بي فوا دي تي دي في، وتساوي من جهة أخرى سي بي دي تي زائد ناقص في فوا دي بي. هادو كامل هادشي كامل درناه في الدرس كلشي. إذا السؤال شنو قال لي؟ بغا هو سي في و سي بي. لاحظ معايا واحد القضية، أنا ديجا في السؤال الثاني شنو درت؟ حددت القيمة ديال دي يو بدلالة بي و في، كذلك هنا عطيني دلتا كيو بدلالة بي، وكاينه واحد تي هنايا. لكن لاحظ معايا شنو غادي ندير. بطبيعة الحال بما أنه عطاك هنا دلتا كيو فغيبان لك أنه تمشي تعوض هنا في الدي يو ودير المماثلة مع القيمة ديال الدي يو اللي حصلنا عليها سابقا، وتحصل على القيمة سي في، لأنه الدي يو من غتخرجها من هنا غادي يكون فيها القيمة ديال سي بي و سي في، ولكن القيمة السابقة اللي كانت عندنا ما فيها لا سي بي لا سي في. إذا غندير مماثلة، وباستعمال ديك المماثلة غنقدر نعرف القضية هادي. إذا لاحظ معايا مزيان شنو غادي ندير. قلنا من جهة دي يو تساوي، غادي نعوض هاد دلتا كيو هادي بالسي في دي تي تساوي سي في دي تي زائد بي فوا دي في يساوي من جهة أخرى هاد سي في دي تي، نسيت واحد القضية، زائد دلتا دبليو. شحال هو دلتا دبليو؟ دونك نديرو ناقص بي فوا دي في صافي. إذا شنو عطاني هادشي؟ عطاني بلي دي يو تساوي سي في فوا دي تي. مزيان، هاد العلاقة هادي يعني خاصك تخدمها بشكل عادي، ما تكتبهاش لي مباشرة. لو عطاك هادشي هذا، وحنا اصلا في الدرس كنا وصلنا لهاد النتيجة ان دي يو كتساوي سي في فوا دي تي، لكن هو يعني خاصك انت يعني هنا شوف معايا ان عوضنا دلتا يو بهاد القضية هادي، والسبب راه قلنا ديجا شرحنا في الدرس علاش درنا هاد القضية، لأنه غادي ناخدو اون ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. والسبب شنو هو؟ السبب هو انه هاد يو هادي اون فونكسيون ديتا، يعني كتختار لا ترانسفورماسيون اللي بغيتي انت وكتخدم بشكل عادي. ديجا برهنا ان دي يو تساوي سي في فوا دي تي. مزيان. اذا من جهه اخرى شنو غادي ندير؟ من جهه اخرى غادي نحاول انني نكتب دي يو بدلاله دي تي باستعمال العلاقه الاخرى اللي ديجا حصلت عليها في السؤال السابق. غنفكركم بها، ان لقيت ان دي يو تساوي 3/2 عامل البي فوا دي في زائد في فوا دي بي. لكن انا دابا ما عنديش الحق ندير المماثله الا كانت عندي هادشي مكتوب بدلاله بي و في، لكن هنا عندي تي وهنا عندي بي وهنا عندي في. الطريقه شنو هي؟ غنجي للتعبير ديال دي يو يساوي سي في دي تي، وغادي نحاول نعوض هاد تي هادي بالقيمه ديال بي و في انطلاقا من شنو؟ من العلاقه ديال لي غاز بارفي. اذا لاحظ معايا ان دي يو تساوي سي في عامل اولا مضروبه في الدي ديال اش؟ اشنو هي التي انطلاقا من لا غولاسيون دي غاز بارفي ولا ليكواسيون ديتا دي غاز بارفي؟ بي في كتساوي ان ار تي، وبالتالي هادي كتعطيني بي في سور ان ار، ياك هي هادي القيمه ديالها. دونك تي بي في كتساوي ان ار تي، دونك تي كتساوي بي في سور ان ار. مزيان. دونك هاد ان واحد على ان ار ثابته غتخرج برا، اش عطيني سي في سور ان ار فوا دي ديال بي في تساوي سي في مقسومه على ان ار عامل. بالنسبه لدي بي في هي جوج دالتين، اش تعطيني؟ عطيني بي فوا دي في زائد في فوا دي بي صافي. مزيان. يساوي اش تعطيني دابا نعاود نشر اولا نخليها بهذا الشكل هذا. المهم انا قدرت نكتب على شكل شي حاجه في دي في زائد شي حاجه في دي بي. اذا دابا شنو غادي ندير؟ غنشد التخربيق هذا وغندير المماثله مع الاسئله السابقه. لاحظ معايا مزيان هنايا عندي 3/2 مضروبه في بي في زائد بي دي في زائد في دي بي، وهنا عندي سي في على ان ار في بي دي في زائد في دي بي. المماثله باستعمال المماثله شيعطيني ان سي في مقسومه على ان ار تساوي 3/2، وبالتالي القيمه ديال سي في تساوي 3/2 ان ار صافي. 3/2 ان ار، وكنكون برهنت على هذا السؤال اللي هما بغاو لي هنايا. اذا السؤال الموالي اللي هو ان سي بي تساوي 5/2 ان ار بنفس الطريقه، لكن هذه المره غادي نستعينوا بان دلتا كيو على سي بي دي تي موان في دي بي. ما نستعملوش الاولى لانه الثانيه اللي هي اللي فيها السي بي، وانا الهدف ديالي في الخطوه المقبله هو نحدد السي بي ماشي السي في. مزيان. دونك ما غاديش ندير معكم الثانيه، غادي ديروها بوحدكم، فغتوصلوا لان السي بي تساوي 5/2 ان ار. ما نساوش ان هادشي هذا صالح فقط بوان غاز مونو اتوميك، هادشي كامل صالح بوان غاز بارفي مونو اتوميك. شنو هو غاز بارفي مونو اتوميك؟ ديجا درناه
في الامتحان في هذاك الدرس الاول. اون ديدويغ لا غولاسيون دو ماير. غولاسيون دو ماير سهله بزاف. دونك لا غولاسيون دو ماير بالنسبه هي اللي كتعطيني المجموع ديال سي في مع سي بي، اولا الفرق ديالهم سي بي ناقص سي في. اذا سي بي ناقص سي في تساوي 5 على جوج ان ار ناقص 3 على جوج ان ار. اذا شنو كيعطيني هادشي؟ كيعطيني انه سي بي موان سي في تساوي 5 على جوج ناقص 3 على جوج هي واحد، عطيني تساوي ان ار، واللي هي هادي لا غولاسيون دو ماير، ولكن في هاد لو كا بارتيكوليي ديال ان غاز بارفي مونو اتوميك. صافي. اذا ما تخلعكمش هاد في ايطوال وهادشي ما درنا بها حتى شي حاجه. في ايطوال غير دايرين لينا، ما درنا بها حتى شي حاجه. دونك حنا ما عندناش نصدعوا راسنا بهاد الامور هادي، لانه فيها مجموعه من التعقيدات. السؤال التمرين الثاني عليه 14 نقطه. التمرين الاول بسيط بزاف، يعني تقدر ديرو كما تشوفوا في 5 ديال الدقائق انك تجاوب على هذا التمرين هذا. ما غاديش تفوت معاه 5 ديال الدقائق لانه تمرين بسيط بزاف، امور كامله درناها في الدرس، كلشي هادشي درناه في الدرس، وبالتالي ما عرفتش ما تحتاجش انك يعني تضيع الوقت في بحال هاد الاسئله هادو. وحتى التمرين الثاني غنشوفوا انه تمرين بسيط بحال التمرين الثاني، راه دائما كيتحط وهو تمرين اللي هو ساهل بزاف، والتمرين اللي كيبقى كيتعاود كل عام، كيتعاود نفس التمرين كيبقى يتعاود. اذا غندوزو للتمرين الثاني. قال لي on fait subir à une mole de gaz parfait les transformations réversibles suivantes. اذا دائما transformation réversible d'un gaz parfait اسهل تمرين ممكن تلقاه في الثيرموديناميك. transformation réversible d'un gaz parfait هو اسهل تمرين في الثيرموديناميك. هنا قال لي شنو؟ اون مول اللي خصني نلاحظها انها ان يساوي واحد، خصني نلاحظها اون مول يعني مول واحد من الغاز بارفي. اون كومبريسيون ايزوتيرم à l'état A ou de l'état A à l'état B, lors de laquelle le gaz cède une quantité de chaleur Q2. ما عرفتش كيبانش لي هادشي مزيان. Q2 يعني كيفقد ان السيستم ديالي كيفقد واحد لا quantité de chaleur Q2. Une compression adiabatique de l'état B à l'état C, une détente isotherme de l'état C à l'état D, lors de laquelle le gaz reçoit une quantité de chaleur Q1. Une détente adiabatique à l'état D ou de l'état D à l'état A. Tracer l'allure du cycle dans un diagramme PV. ملي تيقول لي l'allure تعني لي فقط الشكل، ما تعنيش لي انني نحتاج القيم، كنحتاج فقط الشكل كيفاش غيكون هذا لو دياغرام هذا. هذا لو دياغرام هضرنا عليه في الملخص، هضرنا عليه في الدرس، ولا اذا شي حاجه اللي بسيطه كتبقى تتعاود. اذا كيفاش كندير لا كونستركسيون ديال الدياغرام PV درناها في الملخص ديال الدرس. دونك لو دياغرام PV كيفاش غنديرو ليه؟ اذا دائما تمثيل بي بدلاله تغيرات في. دونك هنا عندي بي بدلاله تغيرات في. دونك نجي لهنايا ونشوف شنو غادي ندير. اول حاجه كنبدا من الاول، حيت ملي كيقول لي لو دياغرام بي خصني ندير التوجيه ديالو بواسطه سهم، وبالتالي خصني نبدا من الاول، نمشي داكشي يعني بواحد التطور زمني اللي هو منطقي. نبدا من هذيك لا كومبريسيون ايزوتيرم وندوز لا ديتونت ايزوتيرم. une compression isotherme de l'état A à l'état B. قال لي خلال هذه القضيه هذه كيوقع لي انه لو غاز سيد اون كونتيتي دو شالور Q2، انه كيفقد لي لا كونتيتي دو شالور. لكن ما معنى كومبريسيون ايزوتيرم؟ اون كومبريسيون لدرجه الحراره ثابته. ما معنى كومبريسيون؟ شنو كيوقع في كومبريسيون ولكن الا كانت ايزوتيرم يعني درجه الحراره ثابته؟ انطلاقا من القضيه ديال ان بي في تساوي ان ار تي، واعتبار ان ان ار تي كامله ثابته، لذلك خص تلاحظ معايا واحد الملاحظه مهمه جدا. ان ار تي ثابته، وعندي هنايا بي عندي كومبريسيون اللي هي الضغط. ملي قلنا كومبريسيون يعني ان الضغط كيتزاد ياك، اذا هذا كيتزاد، اذا اوتوماتيكمون ولا هذا تزاد اش خاص يوقع لهذا؟ خاصو ينقص. علاش؟ لانه ان ار تي ثابته. ياك رد البال ما ديرش هاد القضيه هذه الا كانت تي متغير. الا كانت تي متغير ما عندكش الحق دير هاد القضيه. اذا قلنا ان بي في كونستون، وبالتالي بي كيساوي لا كونستون سور في، علاقه عكسيه بين بي و في. دونك الا اوغمونطينا في الفي او لا اوغمونطينا بي، في va diminuer. si on diminue بي، في va augmenter، علاقه عكسيه. وبالتالي شنو ممكن نقول دابا؟ ممكن يعني ناخذ بعدا واحد القيمه ديال بي ا من عندي. بي ا مثلا ناخذ واحد القيمه ديال بي ا مثلا، نجي هنايا هذه مثلا نعتبرها بقيمه ديال، اولا نجي لوسط من الاحسن، حيت غنبدا ما عارفش راسي فين، واش غنهبط واحد شويه ولا نطلع. غنجي هنا غندير بي ا ديال قيمه نسميها بي ا، ونجي كذلك هنا الوسط ونختار واحد القيمه نسميها في ا. ودابا ملي ندير هاد القضيه شنو ندير؟
نمشي نشوف هذا الامر اللي قلت لكم دابا. خلال لا ترانسفورماسيون الاولى كيكون عندي كومبريسيون يعني بي غيطلع، وبالتالي انا شنو غادي ندير؟ غنجي هنا ناخذ واحد النقطه، دونك بي ا مع في ا، النقطه هي هذه، هذه النقطه كنسميها ا. شنو قلنا بي غيطلع، اذا انا خصني نطلع بهذا الشكل. وقلنا في شنو غيوقع؟ غينزل في، غينزل. اذا في شنو غيدير؟ في خاصني ندور في من هاد الجهه هادي. اذا شنو غادي ندير دابا في نظركم؟ دونك خاصني ندوز اليمين وطالع، اليمين وغادي طالع. باش نقدر ندير انني ندوز اليمين وغادي طالع ما يمكن الا درت بحال هكا بهذا الشكل هذا. صافي، خاصني ندير بهذه الطريقه هذه. ولا بغيت ندير بهذه الطريقه من الاحسن انني نجي لهنا، نجي لهنا. صافي، نجي لهاد المنطقه هذه. دونك غنجي لهنايا، دونك نحيد هاد الشيء اللي رسمت في الاول، يعني كندير هاد القضيه هادي باش نعرف راسي فين غنبدا. دونك على هنا غير باش الرسم يتقاد يولي مزيان، نجي ندير هاد القضيه هادي هنايا. دونك هادي نوليو هنا هي في ا، ونخليو بي ا في ديك الجهه، نحيدو هادي. دونك هادي هي النقطه ا. دونك من النقطه ا للنقطه ب قلنا الحجم اولا الضغط كيتزاد والحجم كينقص. دونك خصني نطلع بهذا الشكل هذا. اذا هاد القضيه، هاد الخط اللي درت دابا كيعبر على انه الحجم كيتزاد ولا الحجم كينقص والضغط كيتزاد. صافي، مزيان. دونك السؤال الثانيه، اون كومبريسيون ادياباتيك دو ليطاب بي ا ليطاب سي. اون كومبريسيون ادياباتيك دو ليطاب بي ا ليطاب سي. هنا في الادياباتيك نناقش معكم مع بوحده. اش كنعرفوا على الادياباتيك؟ انه بي فوا في على بويسونس غاما ثابته، ياك؟ نفس الحاجه غنديرو هنا. اش كيعطيني هادشي؟ كيعطيني بلي بي تساوي لا كونستانت سور في على بويسونس غاما. وكاستيوس مهمه بالنسبه ليا هنايا في هذه القضيه، كنعرفوا حنا انه هاد غاما هادي تقريبا بالنسبه لي غاز بارفي وانتم ولفتوها في التمارين انها كتعطى 1 شي حاجه. اذا شنو ممكن نلاحظ من هنايا؟ الا طلعت بي شنو غادي يوقع لفي؟ الا طلعت بي بما ان هذه كونستانت، في على بويسونس غاما كامله غتنقص، في على بويسونس غاما غتنقص. وما معنى في على بويسونس غاما غتنقص؟ كيكافئ ليا ان في غتنقص. صافي، اذا غنمشي بنفس الخطوه، نفس الحاجه غادي نعاود ندير هنايا. دونك غادي نحاول نهبط دونك كومبريسيون. دونك كومبريسيون يعني انه الضغط غادي يتزاد، النقطه نسميها ب، الضغط غادي يتزاد والفوليوم غادي ينقص. دونك شنو غادي ندير بهذه القضيه هذه؟ غير ما نديرش بنفس الطريقه بهذا الشكل هذا، نديرها مثلا بهذا الشكل هذا. صافي، كما تشوفوا هنايا الضغط اولا الحجم نقص والضغط تزاد، وهذه النقطه هذه غنسميها سي. صافي، مزيان. الحاجه الاخرى شنو هي؟ قال لي هنا اون ديتونت ايزوتيرم دو ليطا سي ا ليطا دي. اون ديتونت ايزوتيرم. دونك حتى هي نفس الحاجه. ديتونت شنو هي؟ ديتونت ان الحجم غادي يتزاد، الحجم غادي يتزاد والضغط شنو غيوقع ليه؟ غادي ينقص. الحجم غادي، اذا خصني نهبط بهذا الشكل هذا. صافي، خصني نهبط بهذا الشكل. ومن بعد شنو عندي ثاني في الاخر؟ اون ديتونت ادياباتيك. يعني شنو غيوقع؟ هي نفس الحاجه، الضغط غادي يتزاد والحجم شنو غادي يوقع ليه؟ غادي ينقص، ولا الضغط غادي ينقص والحجم غادي يتزاد. دونك نفس الحاجه ها هي. وانا كنكون كملت. كتبقى غير كتلعب مع هذا لو دياغرام هذا، كتلقى راسك انك صايبتي لو دياغرام. صافي، كتبقى غير كتلعب حتى كتلقى راسك صايبتي لو دياغرام ديالك. غير هو واحد الملاحظه مهمه جدا، شنو هي؟ لا بونت ديال لا دياباتيك مع لا بونت ديال ليزوتيرم. كاين واحد الفرق هنايا كما كتعرفوا. شكون هي لا بونت الكبيره؟ واش ديال لا دياباتيك ولا ديال ليزوتيرم؟ دونك داكشي علاش هنا الا لاحظتوا مزيان في هاد الطلعه من ا ل بي طلعت بواحد الطريقه كما كتشوفوا، طلعت بالزربه. لكن هنا في البي سي طلعت بواحد القضيه اللي هي صغيره شويه، ما كانش واحد الارتفاع كبير. هنا غنشوفوا ديك لا بونت اللي كنا ديجا هضرنا عليها. شنو هي لا بونت الكبيره؟ واش ديال لا دياباتيك ولا ديال ليزوتيرم؟ كنعرفوا انه لا بونت ديال لا دياباتيك كبر من لا بونت ديال ليزوتيرم. اذا هادشي اللي درت هنا ماشي صحيح، هادشي اللي درت هنا راه ما صحيحش. وبالتالي هنا كيفاش انا ممكن ان نتعامل مع هذا السؤال هذا؟ يعني اللي بغيت، يعني شوف ملي كيقول لك لاليغ، راه لاليغ وكاين خاصك ما تغفلش مجموعه من التفاصيل. ملي كيقول لك غير لاليغ المعنى ديالها ما بغيتش القيم يبانوا ليا، ولكن بغيت بالضبط بحال هاد الامور اللي هي اساسيه ما تضيعش. بحال مثلا ما تضيعش ليا انه راه لا بونت ديال لا دياباتيك راه اكبر من لا بونت ديال ليزوتيرم. كيفاش غنقدر نوظف هاد القضيه؟ لذلك هنا لاحظ معايا مزيان. هذه اللي قلت لكم هنا شنو هي؟ كنعرفوا ان هذه اختاريتها ايزوتيرم وهذه اختاريتها ادياباتيك. دابا بغيت نقارن ديال هاد لا بونت، شكون هي لا بونت الكبيره؟ باش تعرف لا بونت الكبيره من ناحيه القيمه المطلقه ديالها،
هي اللي انكليني بزاف، هي اللي مائله بزاف، هي اللي قريبه انها تكون عموديه على محور الافاصيل. وشكون هي في هذه الحاله اللي عندي هنا؟ كما تشوفوا هي ليزوتيرم. هادشي ما خاصوش يكون في الحقيقه، خاص يكون لا دياباتيك هي اللي مايله بزاف. اذا كيفاش نقدر نصلح هذا المشكل هذا؟ بكل بساطه بلا ما نعاود نرسموا هادشي هذا. لاحظ معايا شنو غادي ندير. غنجي لهاد النقط هادو وغادي نبدلهم. شوف معايا ان الامر غادي يبقى هو هذاك، وهاد لو سيكل هذا راه باين ان سيكل دو كارنو. يعني لو كنتي مراجع الدرس ديالك مزيان غتفهم ان هذا ان سيكل دو كارنو. ان سيكل دو كارنو ضروري تكون خادمو مزيان. اذا لا درت هذه ا درت هذه بي، هاد من ا لبي شنو هي؟ من ا لبي. من ا لبي شوف معايا انه الضغط تزاد اولا الضغط تزاد واحد شويه والفي تنقص. وهذه اش كنعرفوا ليها؟ هاد لا بونط صغيره ولا كبيره؟ هاد لا بونط صغيره. اذا هذه شنو هي؟ ايزوتير. شوفوا معايا من بي لسي، هذه غنسميها سي وهذه دي. من بي لسي شنو دابا شنو وقع؟ الضغط تزاد والحجم نقص ولا بونط كي دايره؟ لا بونط كبيره. اذا هذا شنو هي؟ ادياباتيك. نفس الحاجه مع السي دي ونفس الحاجه مع الدي ا. اذا نكون جاوبت على السؤال ديالي، يعني وعطيتكم مجموعه من لي زاستيوس كيفاش تتعامل مع السؤال هذا وكيفاش يحسب لك السؤال صحيح ويعطيك النقاط ديالك. دونك يعطيك شحال من نقطه هنا طالبين يعطيني ليه، المهم ما عطينيش النقاط، ولكن باش انه يعطيك النقطه ديالك ماشي غترسم ليه دياغرام بشكل عادي، لكن هنا مطلوب مزيان انك تركز في هذه القضيه هذه. ندوز السؤال الموالي كيقول لي ديتيرميني لي كونتيتي دو شالور Q1 et Q2. Q1 بطبيعه الحال هنا ممكن انني نجي هنايا بما انه هاد اللي كيكون يعني فيهم لا بونط كبيره راهم ادياباتيك، هادوك اللي فيهم لا بونط صغيره بحال مثلا هذا مع هذا راه نجي هنا وغادي نكتب Q2 وهنا غادي نكتب اولا هنا في هنا Q1 من سيل دي كيولي من سيل دي Q1 وهنايا Q2. وما ننساش واحد القضيه مهمه وهي الاسهم اللي كيعطيوني لو سونس ديال التحول بهذا الشكل هذا، حيت هنا من ا لبي من بي لسي من سيل دي. دونك السهم مهم جدا بهذه القضيه هذه، لانه هذا التوجيه ديال المنحنى كيعطيني فكره على هذا لو سيكل هذا واش ان سيكل موتور ولا ان سيكل ريسيبتور حسب ما شفنا في الدرس. اذا غنمسح هذا الشيء هذا، غنمسح هذا الشيء هذا باش نجاوب على السؤال. دونك السؤال كيقول لي déterminer les quantités de chaleur Q1 en fonction de T1 VC et VD, Q2 en fonction de T2 VA VB. en ضوء دلتا Q كتساوي هاد القيمه، عطيني شحال كتساوي. دونك عطوني هنا بلي دلتا Q تساوي CV فوا DT زائد P فوا DV. عطيني من جهه اخرى ان دلتا Q هنا كيعاونوكم بزاف هاد الامور هادو باش ما تحفظوش القيم، باش ما تحفظوش يعني شحال كيساويو لي كونتيتي دو شالور ولا الشيء كيعطوكم القيم ديال لي كونتيتي دو شالور اليمونتير، وبالتالي هما بغاو Q1 Q2. اذا اشنو غادي ندير هنايا؟ عادي جدا بما انهم عاطيني هادو فان خاصني نستغلهم. كنعرفوا انه Q1 شحال كتساوي؟ تساوي دونك باش نقدر نحصل على من دلتا Q على Q1 ندير لانتيغرال. دونك لانتيغرال ديال دلتا Q يساوي لانتيغرال ديال CV dt بلس P فوا dV. دونك حنا كنعرفوا انه Q1 هي يعني لا كونتيتي دو شالور فين هي Q1 هي اللي كانت من ليطا سي ليطا دي. ليطا سي ليطا دي واحد لا ترانسفورماسيون ايزوتيرم. يعني شنو الا كانت ايزوتيرم شنو كاين ليا هادشي؟ كاين ليا ان دي تي كتساوي 0. اذا شنو يبقى ليا؟ يبقى ليا غير بي فوا دي في. صافي. انا غنصني نوظف هادو. هنا كاينين طرق الاجابه بزاف صراحه، كاين طرق الاجابه بزاف، لكن بما اني مطلوب مني نوظف هادشي هذا فانا غنمشي بطريقه منطقيه ان دي تي كتساوي 0. دونك اون من l'état C l'état D شنو عندي؟ une transformation isotherme. une transformation isotherme. donc dt تساوي 0. donc delta Q تساوي l'intégrale ديال P fois dV صافي، اولا موان V fois dP اللي بغيتي P fois dV اولا موان V fois dP. دونك نختار وحده في هاد الجوج هادو اللي نخدم بها. المهم في كلتا الحالتين فيهم دي تي ودي تي كتساوي 0 وصافي. ونشوف مثلا هنايا قال لي في ليطا اون دي طونط اللي هي ايزوتيرم ليطا سي ليطا دي، يعني ليطا سي كانت فيه بي سي، يعني كانت فيه بي سي في سي، وهنا كانت فيه بي في بي دي في دي صافي. ونشوف كيفاش غنحسب هاد التكامل هذا. دونك هذا راه اللي شفتو هذا راه هو بحال التعبير بحال كتحسب التعبير ديال الشغل. دونك كيفاش غنحسب هاد التكامل هذا؟ دونك كما كتعرفوا هاد لا ترانسفورماسيون هادي ايزوتيرم، وبالتالي غادي نحاول هاد بي هادي نعوضها من لا كونستون دي غاز بارفي
اولا ليكواسيون دي غاز بارفي اش غتعطيني بي شحال هي ان ار تي سور في دي في. دونك بما انه الفاريابل عندي هي في نكتفي بكتابه في سي هنا و في دي هنا اش كتساوي ان ار تي كامله ثابته كتخرج برا باش تبقى لي ال ان ديال في دي مقسومه على في سي وكنكون خرجت القيمه ديال دلتا كيو. غير هو هنا قالوا لي اون فونكسيون ديال تي ان في سي و في دي، ها هي في دي مع في سي كاينين، ولكن بالنسبه لهاد تي ان بالنسبه لهنا هنا كتبت تي خاصني نحدد اين التي. دونك انا هنا ايزوتيرم، ولكن ايزوتيرم شحال هي درجه الحراره، فملي غنبغي درجه الحراره هي اخر درجه الحراره سال بها لا ترانسفورماسيون اللي قبل منها، لانه هذه ايزوتيرم وهاد الايزوتيرم هاد درجه الحراره اللي كنخدموا فيها دابا منين جات من لا ترانسفورماسيون اللي قبل منها اللي كان فيها تي ان. اذا هنا خصني نكتب تي ان وحتى هنا نكتب تي ان صافي، وبالتالي كنكون حددت القيمه ديال هاد القضيه هذه بدلاله هاد المعطيات هادو. وهنا هاد ان ار هادي واش مطلوبه منا هنا بعد ار تساوي ان تساوي واحد، انه كنخدموا ب اون مول سيستم فيرمي. دونك هنا راهو ار ان تساوي واحد وكتبقى لي غير ار تي ان فو ال ان ديال في دي مقسومه على في سي. بالنسبه لكيو دو نفس الحاجه، هذا سؤال معاود مره اخرى كمجموعه من الاسئله اللي كتكون معاوده. دونك هذا السؤال حتى هو معاود بالنسبه لكيو دو ونستعملوا نفس الحاجه نفس الطريقه نستعملوها. اذا اشنو غادي نديرو بالنسبه لكيو دو؟ غندخلوا الانتغرال على نفس القيمه، سواء نختار هذيك بي فوا دي في ولا موان في فوا دي بي اللي بغيت نخدم بها بطبيعه الحال. اذا نجي نجاوب على هذا السؤال هذا. دونك اشنو غادي غندير ان كيو دو غير اللي كيتبدلوا هما لي بورن ديال التكامل. دونك تبقى لي حتى هي الانتغرال ديال بي فوا دي في. غير هو هنايا كما تشوفوا الا بغينا كيو دو خاصني نشوف لا ترانسفورماسيون اللي وقعت في هاد كيو دو، الترانسفورماسيون الاولى. كما تشوفوا هنا بغاو يدوخوكم شويه دايرين لكم كيو دو هي الاولى عاد كيو ان. دونك اشنو خصني ندير هنا؟ بي ا في ا وندير بي بي في بي. بالنسبه لا طومبيراتور راها ثابته اللي هي تي 2. اذا فاش نجي نعوض هنايا نكتب ان ار تي ندير تي 2 تساوي ان ار تي 2 مقسومه. نتوما حاولوا تكتبوا تقولي علاش ديك تي 2. انا دابا قلت لكم غنديروا حتى الاجابه ملخصه، نتوما غتكتبوا قلنا تي ايكال تي 2 كار لا كومبريسيون اي ايزوتيرم اي لا تمبيراتور ليطا ا اي تي ايكال تي 2. دونك باش تبينوا لهم انكم فاهمين هاد الامور هادي. دونك ان ار تي 2 مقسومه على في فوا دي في. دونك الانتغرال بطبيعه الحال ديال هادشي هذا دونك تساوي ان راه هي واحد كما قلنا، تبقى لي ار تي 2 مضروبه في ال ان ديال في بي مقسومه على في ا. وكنكون جاوبت على هذا السؤال هذا صافي، ساليت هذا الجواب هذا. اذا ندوزو الى السؤال الموالي، نهبطوا شويه. السؤال رقم 3 كيقول لي بين ان في بي على في ا تساوي في سي على في دي et on déduire que Q1 على Q2 كتساوي ناقص T1 على T2. دونك لنبين montrant que la quantité Vp sur Va est égale à Vc sur Vd et on déduire que la quantité Q1 sur Q2 كتساوي moins T1 sur T2. وكيقول لي هنا on donne T fois V. هنا هاد الامتحان اللي لاحظت فيه انه كيعطيكم كلشي، ما تيخليكش شي حاجه خاصك تحفظها، كيعطيك كلشي باش تجاوب. الا كنتي فاهم غير الدرس ديالك صافي ما تحتاجش للحفاظه وغتجاوب على الاسئله ديالك. دونك تي فوا في لا بويسونس غاما موان زا ثابته. ليكواسيون دو لا دياباتيك هما كاينين بزاف، كاينه هادي من بينهم، هما كاينين ثلاثه اللي كيميزوا ليا اون ترانسفورماسيون ادياباتيك. دونك هاد القضيه هذه كيفاش كنستغلها؟ ديما كنقول لكم انه نستغلها في جوج لي زيطا اللي كيكون فيهم الترانسفورماسيون ادياباتيك. يعني دابا مثلا انا عندي ترانسفورماسيون ادياباتيك بين شنو بالنسبه لعندي هنايا عندي ترانسفورماسيون ادياباتيك فين تشوفوا هنايا الثانيه ترانسفورماسيون ادياباتيك من لي طابير لي طاسي. يعني دابا نطبق على لي طابير لي طاسي، يعني معناها انني غندير تي بي فوا في بي على بويسونس غاما موان زا تساوي لي تي سي فوا في سي على بويسونس غاما موان زا. صافي مزيان. اذا اش غنستافد من هذه القضيه هذه؟ بعد تي بي مع تي سي شحال كيساويو؟ لانه الا شفتو مزيان بالنسبه لا ترانسفورماسيون اون كومبريسيون ايزوتيرم، دونك هنا كما تشوفوا عندي تي 2 اولا تي بي كانت هي تي 2 و تي سي هي تي 1. دونك هنايا غنجي في بلاصه تي بي غندير تي 2 فوا في بي بويسونس غاما موان زا كتساوي تي 1 فوا في سي على بويسونس غاما موان زا.
دونك نعاود نفيريفي هاد القضيه هادي. دونك بداو بالتي 2 عند التي 1. قلت لكم هاد الامر تردوا لي البال لانهم قالبين لكم الترتيب هنايا، يعني باش خصكم تحاولوا ما تغلطوش في هاد الامور هادي. مزيان. امتى غنستغل مره اخرى؟ كاينه اون ترانسفورماسيون اخرى ادياباتيك اللي هي لا ترانسفورماسيون فين هي الاولى الثانيه الاخرى اللي من دي ل ا. دونك ناخذ هنا تي دي اللي هي تي ا والتي ا هي تي 2 صافي. تي ا هي تي 2 والتي دي هي تي 1. دونك هادشي اللي غادي ندير هنايا. دونك من ليطا دي ليطا ا، اذا غادي نكتب تي دي فوا في دي على بويسونس غاما موان ا تساوي تي ا فوا في ا على بويسونس غاما موان ا. وكتعطيني هادشي شنو؟ قلنا تي دي هي تي ا وهذه هي تي 2 فوا في ا على بويسونس غاما موان ا، وهنا في دي على بويسونس غاما موان ا. اذا ما درت حتى شي حاجه من عندي، كشي كامل غير طبقت هاد القضيه وهاد لانديكاسيون اللي عطاوني هما لهاد القضيه اون دون وهادشي. اذا شنو غندير هنا؟ غنخرج القيمه ديال تي 2 من هنايا. المهم عندك كيبان لي ان كاينه تي 2 هنا تي 2 هنا تي 1 هنا تي 1. غنفكر في هاد القضيه. اذا نمشي يعطيني هادشي تي 2 مقسومه على تي 1 اش كتساوي؟ كتساوي هي في دي على بويسونس غاما موان ا مقسومه على في ا على بويسونس غاما موان ا. ومن جهه اخرى عندي تي 2 مقسومه على تي 1 من هاد ليكواسيون الاولى، وهذه من ليكواسيون الثانيه. تي 2 على تي 1 اش كتعطيني؟ هي في سي على بويسونس غاما موان ا مقسومه على في بي على بويسونس غاما موان ا. وهادشي هذا شنو كيعطيني؟ كيعطيني بلي في دي على بويسونس غاما موان ا مقسومه على في ا على بويسونس غاما موان ا كتساوي في سي على بويسونس غاما موان ا مقسومه على في بي على بويسونس غاما موان ا. صافي. لان انا كنكون بينت هذيك القضيه اللي بغاو، ولا ما عندي لا غاما لا والو تماك، ولا ما كانتش عندي هذيك القضيه ديال الغاما. شنو غندير؟ غنعمل اولا غادي نوحد الاس بحيث تبقى ليا في دي سور في ا لو تو على بويسونس غاما موان ا تساوي في سي سور في بي لو تو على بويسونس غاما موان ا. وكنعرفوا ان التطبيق ا على بويسونس اكس تقابل، اذا هادشي ما كيعطيني الا ان في دي سور في ا كتساوي في سي. ما عندكم ما ديروا ديك الامور الرياضيه، هذا مباشره كتقول لي هاد القضيه هادي كيتساواو. وهذا هما عاطيني لي مقلوبه شويه في دي على في بي وكيلا، ولكن نفس الحاجه. المهم غادي تقلبوهم وغادي تلقاو نفس النتيجه اللي هما باغيين. اي اون ديدوير، يعني بغاو اون ديدوير كيو 1 على كيو 2. كيو 1 خرجتها في السؤال الثاني، كيو 2 خرجتها في السؤال الثاني. اذا نفس الحاجه غادي ندير هنايا. غنجي للتعبير ديال كيو 1 مع كيو 2. ما عرفتش باقيين عندي التعابير هنايا. جاوبنا على السؤال الفوق كيو 1 مع كيو 2. دونك راني نعاود نذكركم هنا بان كيو 1 تساوي ار فوا تي 1 مضروبه في الان. دونك كيو 1 نعاود هنايا نشوف كيو 1 شنو هي كيو 1. في دي كيو 1 تكون عندي في دي مقسومه على في سي، والاخرى اللي هي كيو 2 تساوي ار تي 2 فوا ال ديال في بي على في ا. اذا دابا بغاو القيمه ديال نستنتجوا القيمه ديال كيو 1 على كيو 2. دونك نقسمهم هنا بعدا. عطيني كيو 1 على كيو 2 تساوي شحال كتساوي كيو 1 على كيو 2 تساوي من هاد القضيه هادي ار غتمشي مع ار غتبقى ليا تي 1 على تي 2 فوا لوغاريتم ديال في دي على في ا مضروبه في دونك اولا مقسومه على اللوغاريتم ديال في بي مقسومه على في ا. بالنسبه ل في دي على في ا، في دي على في ا راه كتساوي هي في سي على في بي. اذا هاد القيمه هادي شحال غتعطيني؟ هي واحد. غير ورد البال مزيان كاين واحد الموانزا غيخرج برا، غيخرج واحد الموانزا. دابا في دي على في ا كتساوي في سي على في بي، في سي على في بي. دونك هنا نسيت واحد القضيه هنايا، وبالتالي كاينه واحد الموا خاص تخرج من هنايا. غتخرج من الموا باش نقدر نختزل مع هادي مع هادي. الا اختزلت هاد الجوج نخرج واحد الموا ناتجه ليا على انه عندي الالان ديال في سي على في دي. صافي غتخرج لي واحد الموا باش نلقى ان التعبير ديالي هو هذا، وكنكون جاوبت على هذا السؤال هذا بكل بساطه. اذا ندوزو دابا للسؤال رقم 4. قول لي هنايا ديتيرميني لي فارياسيون دونتروبي، وحتى هما جاوبنا عليهم. سؤال اسئله مكرره بطبيعه الحال، كلشي كيتعاود. لي فارياسيون دونتروبي امر بسيط بزاف حتى هو. دونك غادي نحاول نزرب دابا لانه انا كيبان لي كاع الاسئله اللي جايين كلهم مجاوبين عليهم. ما كاينش شي سؤال درناه في هذه الحصه هذه اللي فات حصه الامتحان ما مجاوبينش عليه في الدرس ولا في التمارين. ما كاينش شي سؤال، دونك هادشي كامل معاود. حنا لا ما نبقاو
دونك بالنسبه للونتروبي كنعرفوا انه عاطيني كذلك لونتروبي شحال كتساوي، كلشي كيعطيه لك هنا في هذا الامتحان هذا، ما تيخليك تحفظ حتى شي حاجه. دي اس كتساوي، لكن نتوما خصكم تحفظوا هاد الامور هادو، متسناوش انهم يعطيوهم لكم. دي كيو دلتا كيو على تي. اذا لونتروبي ملي كندير ليها الانتيغرال كتعطيني دلتا اس، وهذه ندير لها الانتيغرال. اذا نفس الحاجه، بما انني باغي لونتروبي من ا ل بي، من كيبانش ليا هادشي مزيان، من ا ل بي، من بي سي، من سيل دي، ومن ديل ا. دونك ملي نبغي هادي شرطني بلي دلتا اس تساوي الانتيغرال. دونك ملي غندير الانتيغرال بطبيعه الحال شنو غادي ندير بالنسبه المهم نكملو بشكل عادي، نديرو الانتيغرال. دونك ملي نبغي من ا ل بي شنو ندير؟ غندير الانتيغرال من ا ل بي ديال دلتا كيو على تي. من بعد هما عاطيني التعبير ديال دلتا كيو. دونك علاش غنعوض دلتا كيو؟ لان ما نقدرش نحسب هاد الانتيغرال هذا، ما نقدرش نحسبه مباشره، لانه الانتيغرال خص يكون عندي فيه واحد لا فاريابل اللي تبان لي انني نقدر نحسب هاد الانتيغرال. دونك ما نقدرش. اشنو غندير؟ غندير الانتيغرال من ا ل بي كيف ما كنعرفوا حنايا. غنديرو مثلا سي بي فوا ديجا عطوني هاد القضيه هادي، سي في فوا دي تي، سي في فوا دي تي زائد بي فوا دي في، شي كامل مقسوم على تي. درنا هادشي في الدرس بطبيعة الحال. تساوي الانتيغرال من ا ل بي، دونك سي في على تي فوا دي تي زائد بي على تي فوا دي في. هادشي كندير فيه دابا بصفه عامه. نورمالمون نحيد هاد الا و بي هادو باش يبقى داكشي بصفه عامه، نخلي حتى الاخر نفصل الحالات. نحيدو هاد الا مع هاد بي هادي، نحيدو هادي كذلك، غتبقى لي تساوي دونك الانتيغرال. دونك هنايا شنو غادي نديرو؟ بقات لي هاد القضيه هادي. اذا صافي دابا نقدر هنا كاين المشكل. هنا ديجا عطيتكم هادشي، هاد لاستيوس هادي في الحصه ديال لو ريزومي. دونك هنا شنو غنديرو باش تبان لي لا فاريابل في؟ غنخدم بان بي في تساوي ان ار تي، ونخرج القيمه ديال بي على تي اللي هي ان ار سور في، ان ار سور في دي في. اذا هادشي شحال كيساوي هادشي هذا؟ دونك نديرو انتيغرال هنا وانتيغرال هنا. دونك نحسب هاد القيم هادو على حساب دابا المهم هاد التعبير هذا بصفه عامه دلتا اس. دابا نحسب دلتا اس من ا ل بي، دونك عطيني الانتيغرال من ا ل بي ياك، وهنا عطيني الانتيغرال من ا ل بي بشكل عادي. من ا ل بي يعني نعوض بفي ا وفي بي، بفي ا وفي بي بشكل عادي. المشكل اللي عندي هنا شنو هو؟ هاد السي في ما عنديش هي والسي بي. هاد القضيه هادي كتبان لي انه ما مسلكانيش واقيلا. المهم انا نكون عاطيني السي بي عاطيني السي في، على الاقل يكون عاطيني هذاك لو كوفيسيون دو لا بلاص غنخدم هنا. ولكن المشكل هنا هو السي بي والسي في ما كاينش. هاد الطريقه هادي مستبعده، والسبب اللي غيخليني نستبعده هو ما عنديش القيمه ديال السي بي مع السي في. اذا شنو المعمول في هذه الحاله هذه؟ الطريقه هي انني نخدم مباشره بهذه العلاقه هذه. هاد العلاقه هذه مباشره لاحظ معايا، الا كانت ترانسفورماسيون ايزوتيرم كيبان لي هنا درجه الحراره غتخرج برا، لا طومبيراتور تخرج برا، وتبقى لي الانتيغرال ديال دلتا كيو اللي هو كيو. وهنا كنكون الامر بسيط بزاف. والا كانت لا ترانسفورماسيون ادياباتيك كنعرفوا انه هذيك دلتا كيو غتساوي زيرو، وبالتالي كنكونوا حيدنا هاد الانتيغرال ديال زيرو اللي هو ثابته. اذا هادشي اللي غندير. لاحظ معايا مزيان شنو غادي ندير هنا بالنسبه لي ترانسفورماسيون ادياباتيك، ونختاروا من هنا بعدا لا ترانسفورماسيون الاولى اللي هي لا ترانسفورماسيون من ا ل بي. بعد هذه ايزوتيرم، هذه اون ترانسفورماسيون ايزوتيرم اللي شنو غيكون فيها؟ غادي يكون ليا دلتا اس دو ا فيغ بي يساوي الانتيغرال من ا ل بي، غتخرج واحد على تي برا، وتبقى ليا دلتا كيو اش غتساوي هادشي يساوي 1 سور تي فوا كيو. لي كيو من ا ل بي اللي عطاوها ليا شنو هي؟ كيو 2. ساليت مزيان. ندوزو دابا لا ترانسفورماسيون اللي من وراها، دلتا اس من بي ل سي ادياباتيك اش كتساوي الانتيغرال ديال زيرو اللي هو ثابته. دونك هذيك الثابته نسميها شي سميه، نسميها مثلا اس بي سي صافي. اولا الانتيغرال ديال زيرو عفوا الانتيغرال ديال زيرو هو زيرو، الانتيغرال ديال زيرو هو زيرو. وبالنسبه للاخرى اللي هي دلتا اس من سي دي تساوي الانتيغرال. دونك شنو غندير هنا؟ من سي ل دي، هذه حتى هي ايزوتيرم ياك. دونك غنخرج واحد على تي برا. هاد تي راه خصني نبريسيزي شنو هي هاد تي هادي، نرجع من بعد نكتبها 1 سور تي فوا دلتا كيو. شنو هو الانتيغرال ديال دلتا كيو؟ كما قلنا هو كيو، تبقى لي واحد على تي فوا كيو. غنشوف شنو هو كيو اللي من سي ل دي هو كيو 1، وشنو هي لا طومبيراتور هنا هي تي 1.
وشنو هي لا طومبيراتور هنا؟ هي تي دو. ساليت حددت هذا الامر هذا بكل سهوله. دابا حددت دلتا اس في كلتا الحالتين اولا في كل الحالات. تبقى لي هنا من ديال ا راها ايزوتيرم ياك ولا ادياباتيك. الا كانت ادياباتيك الانتيغرال ديال زيرو اللي هو زيرو. كونوا سالينا دابا الجواب على هذا السؤال هذا بكل بساطه. داكشي ساهل بزاف. اون ديدوير كو دلتا اس دان سيكل ايكال زيرو. جوستيفي سو ريزولتا. سؤال سهل جدا، سؤال بسيط بزاف. كيفاش جوستيفي؟ يعني حسب ولقاهم نيول بشكل عادي جدا. غنمشيو غادي نجمع هادوك دلتا اس ديال السيكل كامل. ملي كنقول دلتا اس ديال السيكل كنقول دلتا اس ا بي زائد دلتا اس بي سي زائد دلتا اس سي دي زائد دلتا اس دي ا. اذا دلتا اس ديال لو سيكل يساوي مباشره هو دلتا اس من ا ل بي زائد دلتا اس من بي ل سي زائد دلتا اس من سي ل دي زائد دلتا اس من دي ل ا. شحال كيساوي هادشي هذا؟ يساوي كيو دو على تي دو زائد كيو ان على تي ا. شحال كيساوي هادشي؟ يساوي زيرو انطلاقا من السؤال السابق اللي كيقول لي بلي كيو ان على كيو دو كتساوي موان تي ان سور تي دو. وبالتالي اش كنستنتج من هنا؟ كنستنتجو هنا انه كيو ان على تي ا كتساوي ناقص كيو دو على تي دو انطلاقا من العلاقه اللي بيناها سابقا. هادشي كيساوي زيرو. اذا علاش قالك انا جوستيفيي سو ريزولتا؟ اش كنقولوا ليه؟ كنقولوا ليه بما ان اس est une fonction d'état donc s d'un cycle égale à 0. صافي سالينا. بما ان s est une fonction d'état l'entropie est une fonction d'état d'après la définition ديالها ولا d'après le deuxième principe donc delta s d'un cycle égale à 0 مباشرة. سؤال 6 tracer l'allure du cycle dans un diagramme TS. حتى هو سؤال سهل جدا وسهل من داك البي في كاع. علاش سهل من البي في؟ لانه كنعرفوا انه بالنسبه لان دياغرام تي اس كيكون فيه واحد البلاصه فيها لا طومبيراتور او فيها دلتا اس كتساوي زيرو، وواحد البلاصه اللي فيها لا طومبيراتور اولا فيها دلتا اس ثابته، وبلاصه اللي كتكون فيها شنو فيها دوك تي اس، يعني بلاصه اللي كتكون فيها لا طومبيراتور ثابته وبلاصه كتكون فيها لونتروبي ثابته. اذا غادي نخلي هاد النتائج هادو لانه غادي نحتاجهم، وغادي نمسح غير هاد النتائج اللي الفوق، حيت هاد لو دياغرام تي اس راه ديجا حتى هو شرحته في الفيديو ديال الملخص، وهذا الامر هذا كيبقى امر بسيط بزاف. اذا اشنو غادي ندير في هذه الحاله هذه؟ غادي نديرو الدياغرام تي اس بهذا الشكل هذا، دياغرام تي اس. اذا بالنسبه للدياغرام تي اس ناخذ واحد النقطه ا اللي هي باش نبدا بديك الا بطبيعه الحال، ناخذ مثلا هي هذه ا. شوف معايا مزيان، من ا ل بي شنو عندي؟ لونتروبي دلتا اس، لونتروبي شحال كتساوي؟ لا فارياسيون ديال لونتروبي كتساوي 1 على تي 2 فوا كيو 2. ولكن هنا اللي كيهمني ماشي ماشي القيمه ديال لونتروبي، القيمه ديال درجه الحراره ثابته. ما نساوش ان هذه ايزوتير باش خليت ان تي تخرج من الانتغرال. اذا شنو غادي ندير هنايا؟ غنمشي بما ان تي ثابته، تي كاينه في محور الاراتيب، دونك غادي نطلع بهذا الشكل بشكل عادي وندير نقطه ب هنايا. ندوز من بي ل سي. من بي ل سي شنو عندي دلتا اس كتساوي 0، اش كيعني ان لونتروبي ثابته. دلتا اس كتساوي 0 يعني ان اس كونستونت. اذا شنو غادي ندير؟ غندير بهذا الشكل هذا صافي. غندير بهذا الشكل، من بعد غنهبط وغنكمل بهذا الشكل هذا سي دي، وكنكون صايب التمرين ديالي. غير هو ما ننساش الاسهم باش داك الامر انا يكون عندي بطبيعه الحال صحيح. خصني ندير ضروري الاسهم ديال هاد القضيه هذه صافي مزيان. ولكن هنا كيبان لي انا درت واحد الخطا، لانه لاحظ معايا باش عرفت راسي غلط لانه كنعرف انه لو سونس ديال في لو دياغرام تي اس ديال ان سيكل دو كارنو خاصو يكون هو نفسه لو سونس ديال البي في، بحال تي اس بحال بي في. نورمالمون قبيله بي في خرج لينا لو سونس بهذا الشكل، ودابا تي اس خرج لينا بهذا الشكل. هذا شي خطا. نورمالمون ملي نقول من ا ل بي عندي لونتروبي او لا طومبيراتور ثابته، خاصني هنايا يكون عندي واحد هذا اللي هو موازي لمحور الافاصيل، يعني خاصني ندير هنا بي وهنا سي وهنا دي صافي. دونك هنا راه غلطت في هذه القضيه هذه. المهم راه باين هادشي كامل درناه بحالو. السؤال 7 مونطري كو لو روندومون بي دو سو سيكل اي بي كيساوي 1 ناقص تي 2 على تي. هذا راه برهنا عليه في التمرين في الدرس، برهنا على هاد القضيه هذه في الدرس مباشره بلي لو روندومون كيساوي هاد القيمه هذه. دونك الامر بسيط، دونك بلا ما نعاود نجاوب على السؤال هذا، دونك اولا نجاوبوه عليه ماشي مشكل. اصلا الطريقه ديال الجواب ديالو كتختلف على الطريقه اللي استعملنا في الدرس، لانه هنايا كنعرفوا انه لو روندومون شحال كيساوي؟ يساوي موان دبليو على كيو
غير هو هاد كيو هادي خصني نعرف اين كيو غادي ندير. دونك هنايا هذا هو المشكله. دونك خصني ندير كيو السالبه، كيو اللي تفقدات، وديجا هما قالوا لي هنا كيو سي دي شنو هي. دونك غادي نطلع الفوق غادي نشوف كيو سي دي، اين وحده قالوا لي راها سي دي. دونك كيو 1 صافي، اولا كيو 2. كيو 2 راه قالوا لي هنا une compression isotherme lors de laquelle le gaz cède une quantité de chaleur, ou le gaz cède une quantité de chaleur Q2. نجي ندير هنايا Q2، وهذيك W غنعوضها من البروميير برينسيپ، تبقى ليا موان Q1 زائد Q2 على Q2، وغتبقى ليا في الاخر الا نشرت هادشي غتبقى ليا موان Q1 على Q2 زائد 1، وغتبقى ليا موان Q1 سور Q2 اللي هي T1 على T2 صافي، اولا موان T1 على T2 زائد 1 صافي. اولا بلاتي ما خرجش لينا داكشي اللي بغينا. هنا ملي درنا واحد الموان هادي موان دبليو راه كيساوي موان كيو 1 موان كيو 2، يعني هنا تولي بلس، حتى هنا غتولي بلس. دونك هاد كيو 1 على كيو 2 هي موان تي 1 سور تي 2، وكنكون جاوبت على هاد السؤال هذا بكل سهوله. وهادشي اللي كاين هنا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.